كوتش مصري او احسن كوتش مصري ممكن تجيبه بكام؟ 600 500 600 550 650 700 ممكن. يبقى احنا كده خلينا متفقين ان المصري الحلو ممكن يوصل ل 700 جنيه. طب اللي يبيع لك مستورد بسعر المصري، يعني هديك كوتشي مستورد فيتنامي اعلى خامه اعلى كواليتي بسعر المصري بكام؟ ب 750 جنيه. طب موديل او اتنين او تلاته او اربعه؟ لا، موديلات ياما ومقاسات كلها متوفره والوان ياما. تعالى يا انس، مايك زوم، تمام؟ كل الوانه موجوده بمقاساته ب 750. اتفقنا؟ 750. ومايك زوم تاني اهو، تمام؟ اهو الوان تانيه اهي. كل ده حاجات جديده، مش بعمل لك عرض على حاجات قديمه عندي او اضحك عليك في السعر وانا ببيع بالغالي واعمل لك 10 15 20% خصم. مفيش الكلام ده. انا جايب لك موديل من بابه، تمام؟ جايب لك موديل من بابه. الموديل لسه جاي، حاجه حديثه لسه مش موجوده عندي في الباترينا بقالها مثلا سنه وجاي بعمل لك عليها خصم. انسى الكلام ده. لا، الموديل من بابه، حاجه جديده. نعل الهوك اهو، نعل الهوكه اهو، حاجه طريه جدا. بص الالوان، بص الخامه، تمام؟ شغل فيتنامي على ابوه يعني، مش بنهزر. مش الحاجات دي لسه جايه جديده؟ طيب مش الحاجات دي انت لسه ما شفتهاش في الباترينا عند حد؟ تعالى يا انس، صح؟ لسه ما شفناش، هنشوفها قريب وهنسمع. تعالى بص من هنا كده، وهنسمع اسعارها وهنعرف سعرها كويس اهي، تمام؟ حاجات موديلات لسه نازله، مش هزار يعني. تمام؟ بص الالوانات، تمام؟ يبقى انا كده عملت لك ايه؟ حققت لك الهدف او التارجت بتاعك. لبست مستورد بسعر المصري. يعني ليه بقى انا اجري على المصري؟ الحقن، شغل الحق، وال 600 وال 550 وال 650 وال 700، وللاسف في ناس بتبيع المصري ب 900. انت يا باشا لبست كوتشي فيتنامي مستورد هاي كواليتي ب 750 جنيه، وايه؟ وحاجات جديده، حاجات لسه نازله، مش حاجات جرى عليها الزمن بتاعت الموديل السنه اللي فاتت ولا لا لا لا. اهو تعالى هات الزد اكس اهو، تمام؟ اهو انا مش عايز اطول عليهم بس، تمام؟ يبقى احنا كل ده ب 750. تعال، وشغل الهيليوم اهو، تمام؟ كل ده 750. الواناته اهي. تعالى النيو بالانس ال 1500 اهو، والواناته اهي 1500 اهو، تمام؟ اهو. اتفقنا؟ كل ده بكام؟ ب 750 جنيه. اتفقنا؟ يبقى من هنا ورايح في سنتر المصطفى المعادله الصعبه او التارجت بتاعك، هتلبس الكوتشي الفيتنامي الهاي كواليتي درجه اولى الشغل الجديد بكام؟ ب 750 ولا بسعر المصري؟ الاثنين ب 750 اللي هو سعر المصري. اتفقنا؟ الله المستعان. سلام عليكم.